بسم الله الرحمن الرحيم. يعني اليوم سنستضيف فنان قدير من الغزوات وعزيز علينا، ألا وهو السيد عبد القادر سكتر. سي عبد القادر، كيفاش تعرف نفسك؟ يعني non، يعني طرح عليك السؤال، هذاك الديواني قال لك عرف بنفسك، كاش قلت له حبيبي؟ قلت له هذا اللي راه يهضر معاك كلب يهضر. استغفر الله لي ولك. بصح علاش قلت له هكا؟ رحم بابك. ها؟ او يا دلالي ولا زهر لا ميمون وين البوزين. Sérieux sérieux، ما فهمناش اخويا، فهمنا علاش بكلمات وجمله، ركب جمله من فضلك. ما مزوج، ما عندي دار، ما عندي خدمه، ما عندي دراهم، ما عندي دراري، ما عندي كواغط، ماشي كلب. صح، يوحلف بالله. قسم بالله، قسم بالله، قسم بالله. وقال له النبي اللي السيد القادر ولا chanteur، ها؟ يعني tu peux nous interpréter une chanson s'il te plaît؟ Le vin, je le bois. Les comprimés, je les mange. يا حبيبي احنا اللام غزوات، هضر معايا بالعربية باش نفهمك، انا français لا غالب. الشراب نشربه والكاشي ناكله. وقالوا لنا بلي زعما السي عبد القادر ولا يبرح، ها؟ هو جيب لنا وحده في خاطر خويا طلبي وان لا، ويستاهل. والرقاده ونموت على ذاك la chanson تاع سوقي بلاتي. غزاله ركب الحزام. غزاله ماشي، لا déjà كي دير الحزام راه ماشي تجري. الغزاله ركبي الحزام سوقي بلاتي. وسوقي بلاتي. يا بصح عبد القادر، احنا نعرفوك في غزوات انسان مدين مصلي Qu'est-ce qui t'arrive là؟ ها؟ غير وليت كي تسمع هاد la chanson واش sensible ولا حساس ولا كي تسمع هاد سوقي بلاتي واش دير زعما exactement؟ سوقي بلاتي يا غزالة ركبي الحزام، سوقي بلاتي نوضو جديدة وهي مدام، سوقي بلاتي يا حمامة صغيري الحمام، سوقي بلاتي barrage في ال virage ديري deuxième. والصلاة، ها؟ يعني الشطيح تبارك الله عليك شطح très bien. وكيف يصلي السي عبد القادر السكتور؟ الفاتحة عيان فيها. Mais je pense à toi نطير فيها. صلينا هكذا. Je pense à toi, je pense ويا اختي وما راهاش ولا مازال ما جاتش. عاود هودنا ب je pense، عاود طلعنا ب à toi. في الهودة الزوجة بدات تبراح، حنا ساجدين ويقولوا في خاطر جمال الطيارة، في خاطر عبد العزيز وناس مارساي. أيا وهادي التحية صارت فيها أرجع. سلمنا. عبد القادر حتى أنا je pense à toi je pense غدوة كيفاش تلاقي مناك واش تقول له في خاطر عبد الله الطيارة ولا هو البناوات ولا ايوا معليش. Bon عبد القادر ساكنة غادي نقول لك des phrases وتحكي لي عليهم ان شاء الله ce que t'en fais, d'accord؟ يعني ce que tu fais plus. الصلاة في المساجد أحب الأعمال عند الله سبحانه وتعالى، طاعة الوالدين وصلة الرحم. وشكرا. بصح قبل هذه جيب لنا نتاع اقسم بالله. اقسم بالله كاين واحد الكلام فهمته، واحد الكلام الله غالب ال niveau ما يساعدش. اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله. واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم تجدوا غفور رحيم، والسلام عليكم. سوقي بلادي يا مزال ركبي الحزام، سوقي بلادي.